بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ايوه وما قاوش قد بتمولونه اما يوت إكي كفترو بيتش داقة تشتي أحكام نرتب مقتون الحائض فيحرم عليها الصيام ولا يصح منها لقول النبي صلى الله عليه وسلم في النساء اتشت جنة صوم بتوم موج حرامونه ولا يصح منها بصوم مقاتب الله بتوم موج نتقبل ياتي بيتوچه نبي نغتوج صلى الله عليه وسلم والحيض كتشو غتي بيت مويو دم طبيعي هل لونش بيت دمونه يعتاد المرأة في أيام معلومة يعتاد المرأة جنوش باهلو تنكينا هل دمونه في أيام معلومة أرتشت دجنا ورقوش جنوش وابت دمونه وإذا ظهر الحيض منها وهي صائمة ولو قبل الغروب بلحظة بطل صوم يومها إكا جنوش هيدو بكغاتا وهي صائمة صوم ببيته ولو قبل الغروب بلحظة آبجي بدوش أم بدانا غوريتشا تشيبولا هيدو بكمغاتا بطل صوم يومها أري أروبي أردي بصوم دوبتونه بركانون بقوتشوغتون أنجيشا تشينيتشا تشايوش إكا دايكيو مويو قطة دايكيو ميتشا هيدو بكغاتا أري أروبي بصوم أروبي أردي تدوبونه ولزمها قضاء أري صومون قوتشوچه بتوب موش واجبونه إلا أن يكون صومها تطوعا بيتي صوم سنة نغاتي غوتا سنة نغاتا قوچو سنة نغاتون واجبون قوچو واجبو سنة قوچو نا سنة نغاتون إشغان شنو آمشو صوم بيت شايوچ آمشي ومكون آبگيان بيت بيب واغاتا أروم برقانو قوچو أكي نغاتون بقاينو إچاچ نموچ سنة قوچو نا سنة نغاتون فقضاؤه تطوع لا واجب وإذا طهرت من الحيض في أثناء نهار رمضان لم يصح صومها بقية اليوم وإذا طهرت وتبت اللغات من الحيض هيدوچنا في أثناء نهار رمضان أرما ديتي عندك نوغن نوچي دو يوم مكوريكي يردي عن صوم بصوم بيتوچومون نياكا چكچونا صوم يبي بيته أردوم من البات بثم مچيني داي إيش بثم أبيش بايك ما ديش نياتنا أردوم وتا هيدو بثم مچيكو داي إيش بثم موناتي كيلو تونونه ما ديش صوم وقتو جمري بساس هيدو بيت كو دويش وقتو بجمري كو إيغا تقاطوچ جمرو حكيانة تونات كو دويش بيچ وقتو جمرو بوچن إنوت صوم وقتو بوچن بجمري بي فجر suboche magribo bedana gitana qabnuna suboche bijammaru qaygata waqatoche abekecheche bijammaru tunagata allone gitane bichokto bijammaru to beshaton dubone lam yasih sawmuha bichi somo lam yasih sawmuha bisomot iwotun yache بقية اليوم أرئتشتي على الدرجوش بصومته كيلوتون ياتشي لوجود ما ينافي الصيام في حقها في أول النهار أموش دوبي جتغاتا صومون دوبي بيتو بيكالو كيتش باب بصومو كيتن بادو بيت مو بحق رجوش دنا تقودويش إبيج في أول النهار بتوت أولي أردوش بتوت شيتشي جمري أردوش بصومون دوبي بيت مو بدنا تقودويش وليلزمها الإمساك بقية اليوم أن اتشت يجتون إجاتا اتشت أردون بكلكو بيتش قاوي هيجاتا في خلاف بين العلماء سبق ذكره في المسافر إذا قدم مفطرا
ebcho cheniche no marate mamone bich wajibutu na tqodoch kelle ko biito mo giddo tono negeton bich wajibutu no gajit qodoch wata uzro yero ane nalli biwane no gajit qodoch mahachi barakano somo qocho bich giddo tono bich fakkade qodoch aroba kelle ko bi qawa chamo bi qawa geton وإذا طهرت في الليل في رمضان ولو قبل الفجر بلحظة وجب عليها الصوم جنو بيتت إيه ابن الله تشن قاوتو كتياو وإذا طهرت وتبت اللقاتا في الليل قالوا كتاب ما تشوفونه يتشجبات قالوا كتاب ما تشوفونه دم بتوم ما تشنيتو بقى تشيرا كلا وسنكي بيشيرا ساعته بنيت ساعته بدوغتونه إيشيلي ما تشوفونه ينوشا طهروا كانوا كتاب ما تشوفونه وإذا طهرت بتألقاتا ويندم بتوم وش بنيت أقاتا في الليل تمرقوش في رمضان تمرقوش ولو قبل الفجر بلحظة فجر شيء تجيش تقولن بولا فجر شيء تنقطون فجر شيء بقتا تمويش صومي جمري وقتو قيام بيتنا قطوش دون جنوج إني أشيكتو تشنكا أبي أشيكتونه إكا قولنا يدي إكا تنسدرسو bulugon qaribe ib hayde mondi tabeti ib qeche mondi tabeti baboch are magbiyo chammi shagiki deshi wochi damba wochi hadison bijine bi gyase gede ech taqecho fiya efcheki bigita muchi tokkaday immonare kitabo safiti uroche are sheku gumona waki hano taiga taqecho fatenta safito yede ebidon jena o no kacho fiya efche getawdi ay shamo waya to mecheno kiye bigetono chichiye buayatun getesha وإذا طهرت في الليل في رمضان وتطمون رمضان رجوج بهيدو نيتا غاتا فجر شي تجيشا تشغور نبول لغتون وجب عليها الصوم لأنها من أهل الصيام صوم بتوم مجدوني ما تشانتا غتبي قاوي ما بماتشي قاوي كانوا رتتون بماتشي بقايو صلاتنا بوجه مصوم باياتشمون عندوش بربري بوتيغتون بنيتا توغوب بي ماتشكا طهر بقجته بولا صلاة البتوم حرام وصوم واجب لأنها من أهل الصيام أريتشي صومتشي ناينا ورقوتشي نو صومتشي أبالي رقوتشي بيتو ينيغتون بكتشو نيتا تيجن وليس فيها ما يمنعه أري بوزر رقوش آلوني صوم بي بجمويو فوجب عليها الصيام بيتشاقتنا صوم بتوم واجبو وطوتنا تيجتون ويصح صومها حينئذ أري ساتو بصومو تيكيلون إيوانتو نهي تقبله وإن لم تغتسل إلا بعد طلوع الفجر فجرو كتشيچه هاريچه هاروي غوب هاريچه هاريزو هاريچه بمچا مغاتا بولا ولو لم تغتسل بمچو قجا مغاتا بولا إلا بعد طلوع الفجر فجرو بكتو غوب فجرو بكتشي غوتا بمچو قجا مغاتا بولا گتون قيابنا أري سو مساتون بيش نيا بيشو بي قاوي گتون مچيان تالي اندل بيني تو گتو بي قاوي اچه فجرو بدان بيته بي بيتو موچ بي كودتو نغاتا نيو بيتو مو گيدو نگتونه كال جنوبي جنابچ شومو گتون جنابچ شومو نگتونه جنابچ شونا صوم بي باياچ صلاه نبي بجمو اذا صام بصوم غاتا ولم يغتسل مچيانون الا بعد طلوع الفجر فجر يغب بشيكي بمچ مغاتا بولا فإنه يصح صومه بصوم تكيلونه لقول عائشة رضي الله عنها عائشة كتتوش يربطهم موچشنا كان النبي صلى الله عليه وسلم نبيتنا يصبح جنوبا جناب بي بيته هاري بيتون تنه هاروغتو إلا صبح ساعتوش بروغتونه صوم ساعتون بشيك نغتون صوم وقتون بشيك دشكتون صوم جمريچينا من جماع بمچنتوك بيكيتوچنا غير احتلام قمتون يام بيته دنگتون يام بيتنا
بمتشين تو كاريبه بكيتي جنابونا هاريبه تنتو سبه صلاه بدا نغتوني سبه ساجد مو بدا اذانو كچتو غب الا مامو حرامو تنتون وتصلاه ساعتوچ مني صوم به ساعتو نغتوني من الا صوم وقت بشاتوني لبيچني وقتو ثم يصوم في رمضان يشغب من رمضان غير رغو صوم بيتنتو متفق عليه بخاري مسلمنا إكوتاكي هاني كتاديسونه والنفساء كالحائض في جميع ما تقدم وتا شيدا مو بيت جنونا جتوني شيدا مو بيت جنونا اتشاتي حكمون بيتو في جميع ما تقدم ابل بشات حكم رغو بلا بونوچ حكم شاهونه ويجب عليهم القضاء بون غتيتو مو بلا قوچو گدونه بعدد الأيام التي فاتتهما أري بونو قتين ملتت بونو قتين مريتشتي دجينا اون قوچو بونتو مجدوني بونو قتين كنا هنا لقوله تعالى يرجت قودوش فعدة حدي قوچو تتومو بيتونه من أيام أخر بردجينا ورقوچينا وسئلت عائشة رضي الله عنها عند وتعيش اتشهن يربطو موچشونا ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة أمو چكچچي ابيمو وامونه صومو قچان صلاة قچاچني إكا وري عايشين اتشهانا جتون عايشي كانوا لتتو من عالمين النون إتوش جيتو عايش نبينا مچه صلى الله عليه وسلم يربطو موچشونه عالمين نبينا ولا ورغانتي مچيني نبينا ولا نادت مچيني بينوچه ወደዶንጆ ወደገን ዋቅ ሁክሞ ቢነ ቢቻት ገን ረጎች ነገቶን ነብየን ወጭ ሁኔቶን እቾ ቦንቃ አይሽን ቦኖቻቶ ቦች ምስጥሮን ቦቤ ሚቾን ቦቸ ዲሶች ወደ ሃሎ ወደ ከች ረጎች ቤት ሞን ቢነ ነው በሺት ገቶን ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከጦብጊ ጋታ ቺቺ ሱዋኮን ይጳ ቢጊ ቤቶ ቺቺ ሱዋኮን ቢጳቶ ኢታን ወጣ ከጦብጊ ጋታ ቢሹ ነው ሞኔ ከቻሸን ኦን ከደሞኔ አንዋሾ ደምበ ቦች ቢባቶ ከቦጫ ሃቺ ሼክ ራቢ ቀይ በጋታ ገንቶ ሞጨሞሽ ሙለ ዱፒስ ነገቶን ወላሂ በነብዩ ነው ሱነቶ ነው ላሉ ስለም ገቢየ ደቦቾ ነው ቂጮ ነው ሸንዲቅን ገቢየ ወደ ቤቶ ከጦቻ ነውና ቤት ሞቶ ኪቦሹና ከደም ቤቶ ከተነ ገኖ ሃናን ነው ዶንጆ በዋኔ ተማሮ ቃዊ ግን ሃናን ነው የጨቀ ቤቶ ካፍሬ ነው ኦቾን በጋነች ነው ኦቾን ስልጣነች ነው ኦቾ ነገቶን ነቢ መሐመድ እንተ ስልጣናቸው አለ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሺች ጀነተ ቁልፎ ቢሾ ጌሞ ቀቼ ሞሺች ቢቸ ገተነ ነቢ መሐመድ ነቀች እሺንተ ስልጣን ወኪ በተቂ ጀነቶ ሺች ቀቼ ነቢ መሐመድ እሺንተ ስልጣኑ አለ ቀብሮች ሺች ደሞ ነቢ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እቢቾቼ ነቢ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከጦ ቢጌቶ ጉብ ቢአህሉ ነቢ ከደም ቤቶ የነገቶነ ኤቦ ሞኖቼ ነቢ መሐመድ ቻሎ አሞ ሞነ ቃሾ እቻገ ደሞ ቃም ቦችቶ خلقه القرآن ين بحال القرآن بقى قبنو نجتون بيش فهمو برونه بحال قامش القرآن قربه ين قرآن جتو إلا نبي محمد صلى الله عليه وسلم من قرآن أجز بيت موج بلا بيته من قرآن بجي بيت موج بلي شبلا ناس أونه إلا منينه إلا قرآن بحال نبي تو أبيش عايشي نكوري واقع إيشا كما ينه أمو إيشجنو صومون قوچ صلاتون قوچاچ بيگدنا قالت كان يصيبنا ذلك ابن گتا مونو گتم بيتون تو نه نبي نو گزو صلى الله عليه وسلم ايشي اوري واقع بيچات نبي نو گتچناني فنو عمر بقضاء الصوم نوچ صوم قوچوت گت اززيون ولا نو عمر بقضاء الصلاه وتصلاه قوچوچ اززيان نونه رواه مسلم هني مسلم بشي تديسو نگتون اي بيچوچ ikkashotiki ikkagennot naqi tunabe ikkashit gennot nabe qecho na salatu muccati genno ti qoca nabe mogata masiyon bituneto bid'un bituneto dine daggocha gitan allum baqqa shari daggocha allo salatu genno qecho no tunabe shimono tunabe muccati salaton amom imano taach beta gete salatu qoca aishe beshi imano mochreqa ishom qallo dine daggocha allo ne gitan ebicha aisha mayene no somo qocote gete azazeon salaton qocote gete azaziano ebicha qane baqa qabdo no ciche ne geton
نبينا وينا يرج تيزازو علمو يو دين رقوشون يعني سنة قودوش واتبع جابني المرأة إذا كانت مرضعا واتبع فطر بيش داجيتا شنو جتون المرأة وتجنو إذا كانت مرضعا تاتي بتنا غاتا أو حاملا ويقفت بتنا غاتا وخافت على نفسها بكشتهم بشتقا أو على الولد ويبشتهم بشتقاتا من الصوم صوموش بيش قد من مئرتون فإنها تفطر أري فترب بقتمه لحديث أنس بن مالك الكعبي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يروح تشوجتيه إن الله يرچ وضعه دچكين ديغتون بيتو موچه وضعه گتو مي اشتو مو بيت موش ار بيتو موچه شاغون كند شيدو كوتيوم وضعه گتاز مو شو مو نگتون إن الله وضع يري تو موچه كند شيدو كوتيه عن المسافر مسافر تو موچه كنديه شطر الصلاة صلاة قطن عندي نوچه ودشنا غمو بونشا بسات اود سجد بنون أود سجد يتورا نيم سوابو يغوتو يتورا نيم سوابو نبجو إبادي سا إيمانون نبي نوكيزو بقال إيمانون أودونا مسافرو چيچيه سجد ري سواب دنبني بيبه سواب إن أدي سا إيمانو گتاي يريچه حرامو بيتوني تموون أشو شوني مون بيشت مومون وتبني ريت غمون أشو تقبلغات امري يري ebichoche yeri musafire to moche qachsalaton shido kodiye are yeri shido koditon kodiono qamono jannagi dekketo yeri ton kodito yeri ton yeri ga sagide bo getto to kine bi kodit ebich gommo wakki to abe saato gutto sagide to shinqawi tuna balli magribo ke moche kindwalo isho na asro na zuhuro na gutto subo la gutto ne aron ያው ለከጀው ደቀሞናኪ እሽና ወጣይ ካሾ ሙሳፍሮ ነው ቢገቴ ሚቺ አንብቻ ቀሞቶ ነው ቢገታ ጋታ ኤቦም ሻዋቻሚ አውደቀሞን የጌታነ ቂበምጋ አውደቀሞ ይደምባ ኮቴታኔ ይቂ በደጋታ አረቢያም ይወበጀመር ሰላተ ቀብቹ ቢቸኪያቸ ወጣያ ሸርጣ ከቻበት አገን በድማ ቡላ ሙሳፍሮ ነው ያሮ ቀብቹ ቢቸኪ ነቢ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ዋቂ አራሽ ሚታቀሞን መካ ወቀይሞን ሰላቱ ቀብጭቂ ሞሳግደቶ መዲና ዋቂ መኪ ቦሺ ጀሻውቱና ዳቡላ መዲና ሚቂ ያግኖነ ኢላ መኪ አሻውን ቦችላ ሽቀሻውን መኪ ገቶን ቦሻው መዲናቱና ተቆዶች መካ ዋቂ አራሽ ሚታቀሞን ሰላቱ ቀብጭ ነው ቦ እበሞች ያ ሸርተከቻ በደቂኔ ebichoche yeriche wada anil musafiri shatra salah salate qato musafire to moche yerkindihe wa anil musafiri wal hamil wal murdi as-sawma wata musafirona yeqafachina taach bedno to moche nona somon kindihe natsona bono busho to moch bonshatti saato chagedon bono koshi to moch bonshatti saato chagedon وتبركونه من احتاج للفطر لدفع ضرورة غيره والتاين نبلين إنمي موجونه مول بشونو قاوي إكاشو إكا جيجيش كاشون وي أش كاشون ترافيوج شاج بيتشي شاي هوش جيجوني تو يتشي وتا قمو شابي شاي هوش عند أمبولاسونا براشو چمو كيدنگو يتشي وتمني ماكينو بيتاش هولا مسلموتو اكيرا مدان ركوتو اكيه شاجو نبو بيتاش شاجو نگيچي كيچو كاچده ارغا تفطر بونو شقاوي گت امويچ اره بوندام بيتاش كاچو ترافيوچ يقفاچو تنو بربيچو تنبه አጣ ዳፊት ቢዮቱ ነጋታ ወይ ነጊጆ በርበራ ሞዮች የቸቂ ወይ አሾና ወይ ቢሮ ሞች ይቂ በቃ ለሙ ብለቱ ነበገቶን አይቶ ሞች ሚጠውዲ ሆኖ አከ ከዶዲ ሆኖ አከ ገቶን ኢሽን ቢዲቲ ጆች ይለቀብኖና በቃ ሻጩና ቦኖ ቀይና ሻጫው ህቅ ቦኖ ቀይ ወጣ አሩን ኪቹ ቦና ካቸ ሞቶ ነጋታ አሬ ቦኖ ቀይ አሬ ሞዮ ጉዳቶ ሸገም ሞቶ ነጋታ ፈጠር ቦኖ ሲቃው ይገቶን
كإنقاذ معصوم بكشو يروان قوية أشيتشي موتشي كشون وديوت بكشو يروان قوية كذا شايوت شبات تمويون رسول صلى الله عليه وسلم وتبوتك فكر إنه نجدونه دينكارو تكارو إيشو قراتو قراتو إيشو دينتون إنجلارش دونو إنجلارش وتي بتاعش نو تقول لو جابت بيتنا ريو مويك بارش وش بيتو إنجلي إنجلارش بره براني ناري بره نيك أرين خافنا ما شو قبل شو إنجلي إنجلي نبونغ توكراش وتهرامون أروح الله ريزو كتسوادو itu milkiyatnya murah ini. هادي ودند gajeeka shullachkunano dingaro tekaro icho qorato tono ikke betini andi engirarchin shahiduna cha ogatini are ogatini ana shawchi beto bara shawchi beto ishi alla ishin ishin wuto bakka wajibo qorato no أنا شاكين دجاج أنا shekin allo sono shekin dono أنا من جد mitoke chaadane mutakara go bigiyaado ka chaadan engirarche sunacha ba ikafo uga mutakara go bigiyaado eli sonon إلزون eli sonon ali son ekere sonon kaf nabiy go taajano ishi shabaatena o Itu milkiyatnya. ishi shabaatena o Itu gedone milkiyatnya. ari barbaro بربارو barbaro isho andi shino de batamoche ka inqadhi wadiyoch ma'sumin yerwana bikashu quyeti chikashun wadiyoch andi shi bikashu yerwana quyano isho عندي شباتنا وي ماچي کا جتا سينا وديوچ شباتنا وي ماچي کا جتا سينا isho shina gedon من غرق آجو منجوچ أو حريق وينا من غرق آجو منجوچ أو حريق وينا ميجوچ أو هدم ويكجفو بتو مودي هيروچنا إشين كيچو شاهيو بيمتو gedon أو نحو ذلك إلا بون شاهيوي فإن كان لا يمكنه إنقاذه إلا بالتقوي عليه بالأكل والشرب جاز له الفطر أرموش كشو ديوج بيت مشامانو نغاتا إلا بالتقوي جيردان ويغوتانا عليه أرمويون وديوج بالأكل والشرب مامونا أيونا جيردان ويغوتا برمونا بيت كاس نغاتا جاز له الفطر إبيت صوم بيشو بيت داقيه بل وجب الفطر حينئذ أمي داقيون هل يجدنا داقيون يجدنا بربرتنا ريبتاز بربارو داقيو غتا ري داقيت مون يا ولا شنو بقى غاتا ودكي بيچني اچگدون giddoo gata watta fatariqi yaro are somo fatariq are mo wode bqa yera fo jaan ecce mo negedo Amma ada tinggi itu hailona kamu gijom آج वो लव चाहिए giddo बाय मोबाइल ना ni do yecce सो मोबाइल कदों तक ni do yecca gade somo itti beto kicce dakkamikka somo ta beto likka sha yecce beto ka dakkamiti dakkamiti are gijjo qiti ina itti bede ish qaawi achegedon hammiki bet mo ma uchiki girek waaqi kiccho itti mo giddo negedo nama ada macam gubbu atti laqadettu qoche mo ita kagari amocha gadgata lianna inqadha al-ma'sum min al-halaka wajibun yerwana bikashu kuyeti moyon qitoche wodiyo wajibutun qodoich ebich aroba some bisho wajibutun he shaajun bekkache naga وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب ويلزمه قضاء ما أفطره وتا أروبا بفترتي كرون قوش بثو موش جدوتنا ومثل ذلك وتبو من
من احتاج إلى الفطر للتقوي به على الجهاد في سبيل الله في قتاله العدو فإنه يفطر ويقضي ما أفطر إبا متجه هذا يوچونا بيت حكياتي تشو فطريقنا جيدكي كويو بيت فقده إشيغوب وتقوجو سواء كان ذلك في السفر أو في بلده إذا حضره العدو إشي ما جينوتنا بي ما تشنوتنا بي عدو وابي واشغتو دنبا إلا مسلمين أو صوم بيتي دك منون إن بون دك مسات هم تك بوني واتو نغاتا حزبو كادا كي دغسو كن ما كي مو بي قاوي مسلمو صوم رغوچ بقى أموج هنا تكرد صوم تشغديش أري مسلم وي بيشاون بوغي مون وي بمسجدو بربرمو تقواما وتمونه وي بقران مچمونه ابن بشا دوبو ابن بشا هلاكو گتون ابيچ بيو ماكي uchi kupati مو بي قاوي گتون لأن في ذلك دفاعنا للمسلمين ابيچ رغوچ افتر رغوچ اموم فايده بيتگاتا مسلمتو موچ بالون وچو ابيچ رغو بيتو قودوچ وإلاء لكلمات الله عز وجل وتا يريت كلمة لا إله إلا الله بيت كلمة دنبتون يبتلقوا بيت قودوش وفي صحيح مسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سعيد الخدري قتا بيت صحابه بشي تومون أما كي قتيه سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يروچا چونتو كي كان قمشاهون إلى مكة قد ونحن صيام صومي بينا فنزلنا منزلا إكسناتي أو بدا كوتا كشوني فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يروچا چوغتيا إنكم قد دنوتم من عدوكم إتو عن كتن نسوتو شنه والفطر أقوالكم صومي بيشون إتو يتبشا جيدو فكانت رخصة إبت داغو تنه قمنا فمنا من صام نرغوچ صوم دو بيته ومنا من أفطر نرغوچ نونا فطر دو بيته ثم نزلنا منزلا آخر وتشيغو بكاتنا تاوچ كوتاون فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يروچا چوغتي إنكم مصبيح عدوكم إتوش ياشمادنا إتو ندني إتو همي بيتو والفطر أقوالكم فأفطروا إبيت فطر إتوش بشا جيدونه فطربت وكانت عزمة فأفطرنا إبيت إلا قدوثنا ذنا فطريونه ففي هذا الحديث إيمان إلى أن القوة على القتال سبب مستقل غير السفر إبيتش هنشرقوش بي حديثو بملتاتو أمونه أن القوة على القتال كويتو موش جيدك آوش سبب مستقل بكالو هكذا بونه غير السفر مسافر نتو اتشاچا لأن النبي صلى الله عليه وسلم نبيو قتيه نبيو جعل علة الأمر بالفطر أريوه موشيتشي نبون تنيه فطرة تنيه القوة بالفطر القوة على قتال العدو فإبتش جيرو داني بيت مويو فطرو تنون إند مويو تنون جتيه على قتال العدو دون السفر مسافر نون دتانو جتوني إبتش بريتاتو إتوش مسافرو إتوش تونون إتوش مسافرو إتوش نفطر بوتي تونون بيتو عندي نيتشاشو ere bishaw tunaga abche bishaw be fatare mo geto makki adellem nabiyo gettito ittosh gomoshan itto beto tuniyan bete adu wona koyane itto beto fatare botem bito geton ولذلك لم يأمرهم بالفطر في المنزل الأول وكل من جاز له الفطر بسبب ما تقدم بله فطر بيدا جدشو ابشتي نبينا هنا فإنه لا ينكر عليه إعلان فطره بيتشي سومانو بتنون أشي بكيو بتو معيبو تنونه andoocha manjiinota geton and achimame gettaabata cukkiko beeti hin watta ishrago giyaache nishrago giyaache إذا كان سببه ظاهرا بيتنبو بكتنا تقودوش كالمريض بيتوچومون والكبير جينوچومون الذي لا يستطيع الصوم عليه صوم كان جينو وأما إن كان السبب فطره خفيا عندي وأما إن كان وتبت نجاتا سبب فطره بفطرة نبو خفيا أشبه كانوا نجاتا أشبه كانوا ما هدي شو مكتوب شايوش ما هدي كاشة شمون ترى في تشو
إيشا شو بيانو بيلا بينا بيرن باس بيلا ثوري بيت إيشو مش عاشق مو بيقاويه أشي بيكا إلا شو أبكميه مقدون بيجتو قلتو ليه هي أشي وتو بيجاتي إيواني ورو مجيه بيجتو كيلو كجيب شكل بيجتة مو مجانو بيجة عند بيجي مامو آشو بيج أيبوت نيانا شو كونه بيجتا شو إلا بيكا بيام جينا تشو عند جهارو كيا بيتا شو إيشو شي بونو آشو بونو أي ما نو بكيو بونو أيبوت نياتي إلا بيكا بيتا موتنا تقولي هنو أتا بيجي مكنات آشو تقولي هني كشش مونترا فيتو فطره كالحائض ومن أبو مكتشت جنونا بيراتون أدي بيتا شو هاللون بينا بيرنا أدي بيتو آشيك ما مو بيكاويه شاهد أنو قد بيكاويه أتش فإنه يفطر سرا بوشيتش آشيك فطره ولا يعلن فطره ولا يعلن فطره بيتش فطر بكيايا لئلا يجر التهمة إلى نفسه أشو بربرمونا بين بيترا تراتش موش عند شريو إشومون بي كوي بتمو إتش بي ما سو بيجي تطونون هلا مسلمنا زنو غندي أي بيم رجو تشكيتوش أن أوهيتشو ما سو تنيجي تطونون وهترى تري بيتوشو أكما هيجي تو بقى إلا بيترمبون إيش بيتش ما سو تنيجي تطونون وتوها بكتوشو إيش بيجته وش ما سو بيجي تطونون مسلم رجوش بربرمو بينا من زنو غندي موني بقى فيظن أن الفطر جائز بدون عذر ولئلا يغتر به الجاهل قلت موش ببچت إكو بربرا أري بيتا شو نجتوني بربرا شريون أري بيتا شو بيم بيونا تشموش إكا وتتوشو وتأها هلا سوم رقم ما تنو إلى توالو لجيتهم بيجنزبو جنزابو هاتشموش إلا توالو أها ما تنو هكي بيتو لجيتي ريش إبن بدقن هاتشموش وكل من لزمه القضاء والتبيش بتوم موج قوش واجب التدشوش من الأقسام السابقة بشهد قودنا ورقوشنا فإنه يقضي بعدد الأيام بدجنا وشهدنا بقوشمو التي أفطر أري بفترتي دجنا وشهدنا ما دينو باتتومون فعدة من أيام أخر برا دجنا ورقوش هدي قوش بتوم موج بيدو نيبيت قودوش فإن أفطر جميع الشهر لزمه جميع أيامه أبيش وتا مولى أغانون جتون إكا أغاني مولونا جتون بفترتنا قاتا وتا إشومي ديتو بيتشي واجبونا جتون فإن كان الشهر 30 يوما صوم جينو تنكينا شاشة جينو بتنا قاتا لزمه 30 يوما إشومون بكا بيتشي قوشونا شاشة كمونه وإن كان 29 يوما وتا هي آيتي تنقاتا لزمه 29 يوما فقط هي يواجب قوة مغت إلا أري أروبي رمضان هيتشتو نغتوني جينو إيش هلي شلم يرو عن البتون آتنو عن يعني عند وداش نون إيكو ماتنا بيبه نون إيكو ماتن بيبه تو وري باتشي نيچه تاچي بي بونو يتي بده ممنا taateno ika boma kino na kata marago shaabina ika gomo ka kotaka qolla be hayli giracinde naqi gabbino kodigani ana chotto do zanan nay buki iko de kire ki wuddi mo bete taateno baqi mulasho yitti ne chita chi mo sagidi ايش دم الحكي دونون ايش وتاندي ودش سوم قوچ بشت بيتو رمضانو يارونو تماتا بچيش يارالو تقوچ بيتوچي ايش غوتو غوتاكي بونا كيجي جاكي بونا هلك كيكي بونا قوچي سوبي قاوي ايش لك اغانون ديفنو قوچ مكتا تابچ بكو من دياودي عندي جنو شنو ود من دياود بيتله سومك مو بكشي بيت جنو شاشو ملشاشو بونجاد ايشي شبات تقي مرغو شاو اكا اغاني رغوچ مانو اكنت رغو بيتي شباتون بشون
አባሽ ሚታ ሰባት ነው ቤቱ ነትረጎች ነሰቡላ አባሽ ሚታ ሻሸ በዳኑ ሻሸ ብሾ ነው ጌቶን ኢሽ ጌቶ ኢከሸባት ኢሽ ከቢቆ ጅጋታ ሁላ አባሽ ሚታ ብሾ መተሻሸ ቀይቸና ኢቺ ቆጆ ቦኖ ቃብ መጓተ ጌታ ebichoch wata ramadane qochon kaati qocho qawi gin gubbi du hakke betono kaati qocho qawi oha ramadano bedda uzral wata damutun yachi dunyachi ora ramadano bedda ina uzral lo tunagata damu qawi yachi gidone amochi gidgata eche bigitigato bichi itibone kullichi bigitibetuna qodo eche bomasho bidon chichamo biqawi itecho wese deino guddi nato gitamo mashayos so ramadano beshi oda adelam ramadano gi moch gihacha kemechamo bedda so makiyet deno ishim na deno ma andi eri bono bechali kagenno some gimoch shiki are shashi somon somano kechiki ido bagiti gata geto ido babekach bikano bedigata andi shashu maqamat na macha nada andi isho mode na mugat koche so ko yache no bide bokoche ko yache ndi hay halar kachuna gedo ar kabe ko yache one hi sobuto machala lent bi ande bet hi sobuto na chemme hato ko jo chat erefto na chabbi hamad waina ansha yochi and wata no ashra goch beti tuso ko beti andi shimo mona baqe moto hadiki yaro badda salata na so manno benno damene wacha qawito ikanur tadomon shu ogeton damallo amallo shi jawgata hana jemmade salatu buto mo giddo demo ne bajjibe demo vega wacha demo allaga sab ne botta doro salatu so moto demo allaga sawa ishilli yidake mono ashreke mono arawcheke mono hiyeke mono demo ne dagata aroche mariki salat mono qawi wata so mata chonda mono yerete mutna gata cinko ajiti na gubbi la qasbi ko mono qawi aish bulla shaban ragoch bisu ko chato shabanu geto andi hin ramadanu afikan no beshita gano andi kabcho nato baget are binato baget are binato bane aish bulla ko chato eshi ebichoche ولأن تأخير ولا رمضان الثاني يوجب أن يتراكم عليه الصوم oha ramadano bedday gubbi giddo qaawach amoch minal bato ta wabe ramadano uzro nagata bito moch ido wodemo negetoch yero na shuna che gubbi giddion وربما يعجز عنه دكمنو حكيه أو يموت ويقتنو حكيه ولأن الصوم عبادة متكررة فلم يجوز تأخير الأول إلى وقت ثانية كالصلاة فإن استمر به العذر حتى مات فلا شيء عليه عذره بقيت مو بدابتو موج بيچاچكي أرونا أري عذره بتو موت يام بقيت غاتا أمو بلبتو موچالي دينو بتو موچالي لأن الله سبحانه وتعالى أوجب عليه عدة من أيام أخر ولم يتمكن منها فسقطت عنه يريت بركانون حدي قوچوته بيت قودويچ أري بركانو بدام مت قودويچ بتو موچكندي بركانو حدي قوچوته نبيتو
إيش بركانو يرجع بركانو واتهم بيتارو ثريام شيء كما مات قبل دخول شهر رمضان لا يلزمه صومه رمضانو جام بتكيت شو مشاهيوش رمضانو جام بتكيت شو بدو ما صومه صومه كاتشكده فإن تمكن من القضاء ففرط فيه حتى مات صام وليه عنه جميع الأيام التي تمكن من قضائها وتا كوچو چاكيچينا يتركب بشي تنغاتا أرونا إشي قبكي تنغاتا بيتي بوني بيتو موچه قوچمو لقوله صلى الله عليه وسلم يروچه تسوكتي قولويچ مماتا كتمشو وعليه صيام بيتو مصوم دينو بيتي كتمشو صام عنه وليه تبوني بيتو موچه صوممو متفق عليه بخارينا مسلمين يكتك بشي تديسوني ووليه بيتي بوغتات أموم تبوني قتغاتا وارثه بين وراشمشو أو قريبه ويبواكة النبيتو ويجوز أن يصوم عنه جماعة بعدد الأيام التي عليه في يوم واحد قال البخاري قال حسن إن صام عنه 30 رجلا يوم واحد جاز فإن لم يكن له ولي أو كان له ولي لا يريد الصوم عنه أطعمه من تركته إبيتشه إكابنو قتتهم يارونا تنو قيقاتا قتوني برا uzura bara soomotu nagaata yaaro qaab yaa soomotu nagaata bitoo moche barasho ikkaalum soom gaata qocca hegeton shaayoch aashraqe mosoomana qi binazritu nagaata are nazru bitoo beetu nagaata hanach aashira asho soom beegaata ciila hegeton bakka je hone kaalon ho defo geddiki Maadeen yoo mabede tigoraane gete maadeen maadeen Itti shoobana. Show. Itti sinqona. Oi fakkari beshiga akkeet tibo fakkari beshiga akkeet soombe gediyo watta wakilo no akkeet ohi anas bigetti bigetiga wasi yomo شو مكيد يوم دينو ثابت أنا ثابت صوم ده بقولي أنا سو ماندي يا علي يا بس أنا أوه سو ميتو سو ما أشوف بيت أنا تاني بيجي يجي تيمو لا بشدة كده سو مين منك أبي لا بس يا سو ما ترتارو بيت ترتارو بس بيجي أنا إيه رمضان ولا شبر صومه نزلوناش رمضان غوچه ابو با اوچه وين بيوچه اغ محمد كي بي ما تو نغاتا عند بغا يغي اروشي ارو غوتتا بقو ديمو ايكو بيمولو كبات بشتو نغات اري مولو بشتو وساني بقى حل صومانني محل ماتان نك كبات مولو بشغاتا بقى حل ماتان تني وساني قوي وتا هل ماني بيش بتونا قاسوم بيكاوي أم بيش كانوا هيك أري ثاني إلا مولا رتو تر وجه أم بيش إنها ما هو ما مونا كارون تر مولا هين كاتشون عندي سو مشاهد يوم عندي يا كده كده بوري بيتو يا كده أشم مني أنا بس ما تروني هلا أروني دعوة أنا بقول ديرو ترى أم بيش شلون كده جانا بونا إيشنا ما بيتر إك مولا كبر دوسنا تيجي تثاب كده كذا سو ميكي إيش هو سواد هيجو بيكاوي إيش ياتي baru kaca salatu hanachi hiyana to tiga bugata ulle giton andi wadda shino salatu bishagata illa wata sagida ache beto ne ishe hadisun qur'anun taqaranu tunati dittoneshi tuni anfato ne shmo amoche rasul sallallahu alaihi wasallam ikka salatun batamuro way rasul katamuroche biga bimisatoche biti misatona biga bimisatoche bikoccemo andi hana natoba إبون صلاة قبيوت نبيمون هم كصلاة أنت الجهنم قبقاتا عندي دي أذانو كتشكي على صلاة إنه عند سجدو زورو نبات تونو قبل عند تمون سجدو كده جدون إلا
itti gabisaatochi illa bookutu arooni bookutu min itti gabisaatoni ittichi aroo bezuure bookutu andi itti gabisaaton qacha yaachi raafu jeemo andi kasho ikka salaate babbattu bari beto jini ikka salaate battaton abiga ariyaachi ishewch beetoge abin nabi salatu zuru kasru kat ariyanun gin ikka salat ikka woten battu ari bete gin abin gede tsagido illa min gede illa illa isin bigabso absi bitushi zuru min illa tuushi delda absi kulla gabachtan illa waatache molbak itti salaate bach bat bacha e ari beto zuro gasro gariyachi illa ro mauton abich beyede ucha uton bulla sagidi beyede tiye battato aroche yegidi lekkede nemuto na godes ucha okton illa yegidi huchano chachal illa tumlo wadi yallane are ucha ogito andi kada oche sagide ochi ale bogito ogito nani sagide ochi ala ikawto ne ale ucha ogito ndayi chehuyo ikawto sagideo ikawto illa ikawto sagide momo gar betet hinino aro egito sagideo hinino aro negit bet sagideo aro la yeri la aro chebrek mondia gawati agono wallahi kane jammo are wogito jubro asrecho ne tamme ochi halla ufcha wogito muchaton anach ikawto ne zage ikkallo nani ikkallo tune momo gar betet aro be wogto itti gabisatun adqodoch are itti gabitone wogto itti gabito chele gubbi giddotuni ano ikinoche yamariya bekkach hini jubro hini asro gete tamulo yeshwe sagidi ichwan hayri ichi mona aro chapito yerdam echwel illa ishe gubbisho la no inniach gawari ايش انا عشان ابني ايش ما يا تفهم قاوي جزاك الله خيرا. ولا ماشي شنو وقت الناس Oh,